L'inconvénient تاع كي تكبر ال pot بزاف، non seulement كي تعمل plante صغيرة ما يكونش فيها بزاف تاع racines، تكبر لها ال pot vraiment بزاف، ماشي غير شويه، تكبر لها ال plante. Donc ديك la plante تحس راسها في milieu ماشي تاعها et voilà، تولي تعمل كامل الجهد تاعها، l'énergie تاعها، باش تكبر les racines تاعها، باش تحس راسها à l'aise et تضيع كامل l'énergie. Des fois ما يكونش même pas عندها même pas الجهد باش تكثر les racines et des fois تموت لكم. ولا par exemple تكون ما تكونش مفشه بزاف ديك la plante وتكبر، بصح ما تشوفوهاش la plante في la partie aérienne تكبر، تكون تعمل لكم les racines. Et la deuxième inconvénient اللي هو l'arrosage. كي يكون عندكم pot كبير، يكون في بالكم بلي pot كبير خصك تسقي بزاف، et تسقي بزاف و la plante ما فيهاش les racines، les racines يابسوربيو الماء. Donc كي تعمل un immense pot ومدكناتو بالماء، les racines يرفدوه غير شوية شوية ويبقى داك ال pot معمر بالماء. Évidemment كي يكون كبير ال pot ما ينشفش بالخف، non seulement la plante ما ابسوربيش و ال pot ما ينشفش بالخف et donc les racines يبقاو immergés في داك التراب المسمخ حتى اللي يتخمجوا. Donc vas-y mollo mollo et au fur et à mesure كبروا les pots، ماشي ضربه وحده تخلعوهم. زيد اسم هضرنا على التراب، على le pot، على le climat. Le climat, c'est la température, l'humidité, ils sont importants. Les plantes كاين يحبوا un milieu humide باش نوليو les feuilles. Par exemple كي يكون عندك un climat sec، سخانه، ما كاش humidité، نشاف، واسم ان la plante elle transpire، معناتها تبدي تخرج، تكون تخرج في الماء. Et la plante, c'est comme le corps humain, donc تسينيالي les parties تاعها que راه كاين جفاف et وتبلع هذوك les stomates، هذوك الفتحات، باش ما توليش transpirer. كي تبلعها قلنا هذوك les stomates ثاني يعملوا l'échange gazeux. كي تبلعهم، c'est-à-dire ما يدخلش CO2. كي ما يدخلش CO2 ما يكونش عندنا la photosynthèse، التمثيل الضوئي تاعنا. Donc كي ما تسقيوش correctement ولا كي تعملوا une plante اللي تحتاج un milieu humide وتعملوها في un endroit sec، donc راكم تجيبوا الهلاك la plante تاعكم. Donc faut prendre en considération est-ce que la plante تحب l'humidité ولا لا، وتعاملوا لها هاد les besoins تاعها. Même chose كان يكونوا les feuilles مغبرين، donc هذيك الغبرة تبلع لها كامل المسامات تاعها et ما يكونش عندكم دوك les stomates يكونوا مبلعين وما يكونش عندكم une bonne photosynthèse. Donc c'est pour ça تاني خصكم تمسحوا les plantes، ما تخليهمش les feuilles، ما تخليهمش مغبرين. Et le dernier paramètre, enfin ماشي le dernier, bon نهضر لكم على le troisième ولا quatrième paramètre، ما عرفتش. L'essentiel, la lumière, elle est importante. Alors la lumière, certes كل plante و les besoins تاعها، شحال تحتاج من lumière, mais faut prendre en considération باش تحتاج la lumière, malgré que كاين اللي يرفدوا يحوسوا على les plantes اللي ما يحبوش la lumière، يحطوها في une partie اللي ما كاين لا طاقة لا ما يقدروش ما الضوء ولا راكم تهلكوا les plantes تاعكم، parce que c'est important la croissance تاع la plante. Donc voilà، كل وحده وال besoin تاعها. اللي تحب بزاف تاع la lumière عطيولها بزاف تاع la lumière، ما تعطيولهاش moins pour باش تكون عندكم la croissance مليحه. Et le dernier paramètre هو l'arrosage. الهلاك الكبير تاع les plantes هو الماء، parce que la plupart تاع les maladies و les champignons, les nuisibles يجيو بالماء. L'arrosage, il est très important, il est très important la plante, mais il faut savoir, c'est ça, ماشي exactement بال millimètre, mais savoir exactement شحال تعطيها. Donc ماشي تعطشها، genre تخاف ما باش ما تخمجلهاش les racines، تعطشها، تعطي لها جغمه، ديك الجغمه ما صافش حتى فين تعمل هذيك la plante. وماشي تغاشيها، par exemple عندك pot كبير كما انه ال plante صغيره، تمشي تعمرها بالماء، ديك la plante تكون immergée في داك ال pot مسمخ pendant حتى des semaines. ولا ولا par exemple كاين اللي يشوفوها سخانه اليوم نمشي نسقيها كل يوم. كاين les plantes ما يحبوش surtout تاع l'intérieur ماشي كل يوم، même السخانه ماشي كل يوم parce que راهم à l'intérieur، ما يكونش un climat، ما يكونوش exposés 100% للسمش وما يكونوش 100% في un climat sec كما تاع برا. donc c'est pour ça ما يليقش تاروزيوهم كل يوم. Et je vais juste parler d'un truc, l'humidité ce n'est pas l'eau. Une plante تحب l'humidité، ça veut pas dire تكثر لها الماء، تسقيها بزاف. Bon، حنا ما عندناش les brumisateurs ولا je pense que غاليين، mais تنجم تفابوريزيهم de temps en temps، de temps en temps الماء تراب مسمخ pendant شحال و les feuilles مسمخين، c'est un milieu favorable les champignons و les nuisibles. donc ما خصكمش تخليو، خصكم كي تسقيو. كاين بزاف اللي يقول لي هادي une semaine وتراب عاد مسمخ، اللي دوشت لها ولا سما عملت لها انا 2 jours، le troisième jour ça y est 70% même، نجم نقول حتى 90% في السخانه، 90% تاع la terre اللي في ال pot تكون ناشفه. donc une semaine ça veut dire راكم تكثروا لها ال pot. تسقيوها le strict minimum شحال ما تحتاج تشرب، parce que شحال ما تخليو les racines في un milieu يكون مسمخ، شحال ما تخمش، شحال ما يجيوكم les nuisibles ولا les champignons. Donc voilà, je pense que j'ai parlé de tout. Donc faut vraiment prendre en considération كامل هاد les paramètres باش تكون la croissance تاع les plantes تاعكم au top. Ce que je tenais à vous dire que إلا تحبوا les plantes, vous êtes amoureux les plantes ou تحبوا la verdure et tout, ça ne suffit pas. إلا كنتو collectionneur، ça ne suffit pas. إلا كنتو juste خاصكم une touche verte parce que ولات دروك tendance les plantes في الدار، ça ne suffit pas parce que ce sont des êtres vivants، ماشي bibelot ماشي تحطو في دارك. donc هادوك اللي يتغربوا بزاف و voilà يعمروا الدار ب les plantes وما يقعدوش في الدار، الا ما déplace ما تطولش، شري des plantes. كاين les plantes اللي يصبروا، sinon si الا طولوا ب les semaines ما اش تشريو les plantes وتاكلوهم لنا. Pareil même هادوك اللي تحب les plantes mais ما تحوش تفهمهم ولا غير كاين اللي يقول لي نتهلا في la plante، ما تهلاش فيها، عطيها غير حقها، ما تزيد لها ما تكثر لها. كاين اللي يحبوا يسقيو بزاف ويزيدوا عليها au point اللي يقتلوا la plante، يحبوا يديبلاسيوها، الحال شباب نخرجها برا. Non، هاد les choses ما ينعملش. عملها بلاصه، ابط لها ال rythme تاعها، ما تقعدش تلعب بها. Voilà، donc هذه هي. كاين بزاف تاني عباد par exemple منك 2 jours يسقيها تاع هادي 2 jours، هو لا علاقه. بنادم كي ما يشربش الدواء تاعو ما غاديش يشرب تاع البارح ولا البارح. Pareil pour les plantes، ما سقيتهاش pendant 2 jours ولا 3 jours، ما تخلفلهاش، اعطيها على حسابها، اعطيها على حسابها، ما تكثرلهاش الماء. ولا كاين هادو اللي مازال ما فهمتهم mais قالوها لي هكذا en face، يسقيها تاع une semaine ولا 10 jours باش ما يعاودش يخرب فيها، يسقيها زعما هي la plante تبقى تشرب وقت اللي ما تحب. Non، mais تخلي لها les racines تاعها في الماء، باينه باللي تموت لك. Et voilà، donc هاد العباد الله يخليكم الا ما عينكمش ما تشريوش les plantes. نعرف كتشوف ماما هاد الفيديو تقول لي تينا بنتي ما تاع بيع، mais bon voilà، parce que كي تعيطوا لي تقولوا لي plante ماتت، سيت عليها يومين، خرجت سيمانه مشيت لوهران. ايه تاني هادو اللي يخرجوا يفوتوا la consigne واحد اخرين، يخليو ناس يسقيو لهم، وما ماشي مره ماشي زوج، كاين بزاف اللي كيخليو الناس يسقيو لهم يموتوا لهم les plantes. وعلاش؟ C'est pour ça نقول لكم خصكم تحسوا ب les plantes. هذا جا غير جاي يعمل خدمته، جا سالك la plante ومشى، ما حسهاش، ما شايفها est-ce que تحب، خصها بزاف شويه، خص تبدلها l'endroit، خص تينا اللي تقابل la plante، تينا تحسها، تحس تعطش وكيفاش. Donc هذه كي تفوت تعطي لواحد اخرين يقابلوا لك، automatiquement يصراو les dégâts. Donc هذه هي. Normalement راني هضرت على كلشي، الا نسيت كاش حاجه غادي نزيدها لتحت مع la publication. Sinon donc voilà. خصكم تكونوا conscients، responsables. هادي c'est je redis، ماشي bibelot، هذا صار لكم حيوان ولا كاع كما بنادم، خصو entretien، خصو مقابله. donc تهلاو فيهم و تهلاو في لسانكم. voilà، bye bye.